ما مليتي؟ لا، ما اللي عنده هدف ما بيمل. أكيد أول حاجة الاعتماد على النفس، وطبعا التوفيق كله من ربنا طبعا، ودعاء الوالدة أكيد، ودعاء الأهل. شكرا. وكمان تنظيم الوقت، ونذاكر أول بأول، ما نركمش حاجة علينا يعني، وبس. كنت بشجعها ان عندها هدف ولازم توصل له، ومفيش حاجة بتيجي بالساهل، لازم تتعب عشان توصل للحاجة اللي هي عايزاها. شعور غريب أنا حاس فيه من دخلت بيتهم وأنا حايشني قشعريرة. تدرون ليش؟ قاعد يم نابغة يمي مريم سويرس، علمي 100% على مستوى الكويت كل أبوها، ما شاء الله عليك، مبروك التفوق، ونتمنى لك المزيد من النجاح والازدهار. شنو سر 100%؟ طبعا عشان شايفة تعب الوالدة أكيد، وعندي هدف أبي أحققه، فلازم أوصل للهدف هذا، وطبعا أفرح ماما. انتي مش عارفة الامتحانات شكلها ازاي، مش عارفة الكمية شكلها ازاي، وخاصة بعد يعني ان في حاجات اتسربت وانا مجهودي وفي ناس هتجيب خافت قوي يعني. وتوتر، يعني حاسة إنه عليا كمية كبيرة ومفروض أخلصها بوقت قليل، فحاسة إنه ضغط وتوتر، وحاسة إني ناسية كمان. رفعتي راس أمك وأبوك وإخوانك وأهلك كلهم ومصر والكويت معاهم. القادم شنو؟ إن شاء الله دكتورة كلية طب من جامعة القاهرة أو عين شمس. دكتورة شنو بس؟ دكتورة قلب، جراحة قلب جراحة قلب. إن شاء الله. شنو السبب؟ هل في عندك أحد مثلا تعرفينه أو صار موقف قدامك أحد مريض قلب خلاك تحبين السالفة هذه؟ ما فيش سبب معين، بس ممكن قدوتي يعني مجدي يعقوب أكيد. نوجه لك التحية طبعا. المشوار مش صعب ومش سهل، كله بالعزيمة وبالإصرار وبالدراسة والاجتهاد، كله بيكون سهل إن شاء الله، وطبعا بتوفيق ربنا أكيد بيكون سهل، وبس تنظيم الوقت والدراسة أول بأول. ما بس بقول لها شكرا كتير على تعبك ومجهودك، وإن شاء الله أكون فرحتك يعني، حتى لو بحاجة بسيطة جدا من تعبك.